بسم الله الرحمن الرحيم. إذا بعد ما شفنا شرح مختصر ديال لا ميتوز، داكوغ، غادي نشوفو الآن لو شابيتر سويفون اللي هو transmission de l'information génétique par la reproduction. وهذا لو شابيتر هو تيخص التلاميذ ديال SVT سيونس فيزيك اي اوسي سيونس مات. هذا درس مشترك. فكنا شفنا الدرس اللي قبل من هذا، شفنا لا ميتوز، وبان لا ميتوز، شنو هي لا ميتوز؟ هو كتكون عندنا خليه ديبلويد ان سيلول ديبلويد، داكوغ. اذا هذا بالنسبه لا ميتوز. ان سيلول ديبلويد كتعطيني دو سيلول aussi diploïdes. مثلا chez l'homme عندنا 46 chromosomes, on aura deux cellules filles, chacune fera 46 chromosomes. D'accord? Donc le nombre, il a doublé. Donc bien sûr il a doublé lors de l'interphase. Donc lors de l'interphase le nombre a doublé. باش كنلقى عندي من بعد 46. Donc les deux cellules filles, ils sont identiques entre elles-mêmes et aussi identiques à la cellule mère. هنا تنقولوا maintien de l'information génétique par la mitose. D'accord? شكون اللي خلى يكون عندي هذا المانتيان؟ جوج الحوايج. الحاجه الاولى لان في الانترفاس شنو كانت عندي؟ ريبليكاسيون كي دايره؟ ريبليكاسيون سيمي كونسيرفاتيف. بون وي عقلنا عليها، داكور. وحاجه اخرى اللي ماشي في الانترفاس، اللي او كور دو لا ميتوز، اللي هي لا سيباراسيون دي كروماتيد سور. داكور؟ séparation des chromatides sœurs de chaque chromosome lors de l'anaphase. وهذه la séparation des chromatides sœurs lors de l'anaphase هي اللي كتعطينا دو لو identique de chromosomes par cellule. Donc جوج الحوايج اللي خلاو يكون عندي maintien de l'information génétique lors de la mitose. D'accord? واللي كتعطينا deux cellules filles identiques entre elles-mêmes et identiques à la cellule mère. هاد جوج الحوايج شنو هما؟ La réplication semi-conservative et la séparation des chromatides sœurs lors de l'anaphase donnant deux lots identiques de chromosomes. سالينا. دونك هادي بالنسبه لا ميتوز. حنا الدرس ديالنا ما كيتعلقش بلا ميتوز، هادي فقط تذكير. داكوغ؟ غير باش نفرقوا. حنا الدرس ديالنا غادي نشوفوا اليوم هو لا ميوز اي لا فيكونداسيون. هاد جوج المسائل اللي كيعطيونا اون فارياسيون. ملي كنتكلم على اون فارياسيون د لانفورماسيون جينيتيك، دونك لا ريبرودكسيون ضروري تمر بلا ميوز اي لا فيكونداسيون. داكوغ؟ اذا الا كان بلا ميتوز عندي كونسيرفاسيون د لانفورماسيون جينيتيك، هنا عندي فارياسيون د لانفورماسيون جينيتيك، وغادي نشوفوا علاش عندي هاد لا فارياسيون د لانفورماسيون جينيتيك. اذا اول حاجه غادي نبداو بها بعدا لا ميوز. شنو هي لا ميوز؟ الوغ بالعكس على لا ميتوز، لا ميوز كنطلق من une cellule diploïde وكندوز ل 4 cellules haploïdes. N. دونك اكيد ما يمكنش انسي تعطي مباشره 4 سيلول. دونك عندي ان بروميير ديفيزيون اللي هاد لا سيلول كتعطيني 2 سيلول haploïdes، عاد هاد لا سيلول عاوتاني كتنقسم وكتعطيني 2 autres cellules، على عندي 4 cellules haploïdes. bon, donc la myose a des productions de cellules haploïdes à partir d'une cellule diploïde. D'accord? Donc la formation des gamètes, c'est la gamétogénèse, la formation des gamètes. هاد les gamètes اللي من بعد غيتلاقاو وغيديروا لنا فيكونداسيون ونرجعوا لليطا عاوتاني ديبلويد. ليسونسيال الان نعرفوا غير لا ميوز. شوف لاحظ، لا ميوز كنطلق من اون سيلول مير، داكوغ، كتعطيني دو سيلول في ان. دونك واش عندي ريدكسيون دو نومبر؟ وي، انطلقت من 2 ل ان. اذا هاد لا ديفيزيون غادي نسميها انا ديفيزيون ريدكسيونيل. داكوغ.
وهاد لا ديفيزيون فوالا عندي ان سيلول ان شاك سيلول ابلويد غتعطيني دو سيلول ابلويد هادي كتسمى ديفيزيون ايكواسيونيل داكور بون دونك لا ميوز ماشي بحال لا ميتوز كدار في دو ديفيزيون لا ميوز اون بروميير ديفيزيون فيها ريدكسيون دو نومبر ريدكسيون دو نومبر كتسمى ديفيزيون ريدكسيون عقلوا معايا وبالنسبه لا دوزيام ديفيزيون عندي ان ديفيزيون كيبقى فيها لو نومبر هو نيت اون سيلول كتعطيك ابلويد تعطينا دو سيلول ابلويد ديفيزيون ايكواسيونيل دابا غادي نشوفوا المراحل ديال لي ديفيزيون ريدكسيونيل والمراحل ديال لي ديفيزيون ديال لا ديفيزيون ايكواسيونيل الا كنا ضابطين في لا ميثوز المراحل ديال بروفاز ميتافاز انافاز تيلوفاز لي كاركتيرستيك ديال كل مرحله ما غادي نلقاو سهوله في الشرح ديال هاد المراحل هادو وطبعا غادي نولي باش غادي نفرقوا واش انا في انافاز ديال لا ميوز ولا في انافاز ديال لا ميتوز كاين واحد لي كريتير اللي كنبحثوا عليهم وهما اللي كنلقاوهم وبهم اون جيستيفي نوتر ريبونس غادي نشوفهم من بعد اذا الان غادي نطرقوا لا ميوز داكور لي دو زيتاب دو لا ميوز اللي هو الديفيزيون ريدكسيونيل اي لا ديفيزيون ايكواسيونيل دونك خلاصه لهاد لا بروميير بارتي انا كنحاول ندير دي فيديو صغار باش ما نثقلش عليكم دونك شفنا بان لا ميثود عندي مانتيان دو لانفورماسيون جينيتيك علاش لان عندي ريبليكاسيون سيمي كونسيرفاتيف في لانافاز في لا فاز اس وعندي سيباراسيون دي كروماتيد سور لور دو لانافاز دونون دو لو ايدونتيك دو كروموزوم هادشي اللي خلى يكون لو نومبر هو وتبقى لانفورماسيون جينيتيك هي في لا ميوز داكور الوغ في لا ميوز عندي كنطلق من سيلول ديبلويد كتعطيني دو سيلول ابلويد puis كل سيلول ابلويد عطاني دو سيلول ابلويد ان دوزيام ديفيزيون عندي دو ديفيزيون ليسونسيال في لا ميوز كنطلق من دوزين الان من لا ديبلويدي لابلويدي دونك او كور لا فورماسيون دي غاميت كتكون عندي فارياسيون دو لانفورماسيون جينيتيك كنتكلموا على براساج كروموزوميك اذا هذا لو براساج هو اللي يخلي عندي هاد لا فارياسيون دو لانفورماسيون جينيتيك ما كتبقاش لا ميم شنو هو هاد لو براساج جينيتيك كروموزوميك شحال فيه من نوع وقتاش تيكون هادشي خصني نضبط الاسم ديال لو براساج اللي كيخلي تكون عندي فارياسيون دو لانفورماسيون جينيتيك فيا لا ميوز نضبط الاسم ديال هاد لو براساج نضبط في اي مرحله تيكون والمميزات ديالو ومن بعد ملي غادي نشوفوا لا ميوز غادي نشوفوا ان شاء الله لا فيكونداسيون وكيفاش هي كدير في لا فارياسيون دو لانفورماسيون جينيتيك اذا لا دوزيام فيديو لا بروشين فيديو ان شاء الله اللي غنديرو لو بلوتو بوسيبل غنطرق في على هاد المراحل ديال لا ميوز داكوغ اذا استودعكم الله وفقكم الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته